السلام عليكم أعزائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. بالنسبة لدرس اليوم غادي نشوفو فيه لي لونتي مانس. يعني الدرس هو ديال دوزيام اني كوليج، غادي نتعرفو فيه على لي لونتي مانس. الوغ لي زوبجيكتيف ديال هاد الكور هذا هو أنك غادي تعرف لا ديفينيسيون ديال اون لونتي مانس، التعريف ديالها، لي تيب دي لونتي يعني الأنواع ديال لي لونتي، et enfin les caractéristiques des lentilles minces convergentes. إذا بلا ما نطولوا نبدأ على بركة الله. كما تلاحظوا معايا هنايا في الصورة عندنا هنا بزاف ديال لي زاباغاي. هاد لي زاباغاي هادو كلهم فيهم دي لونتي. مثلا آلة التصوير فهي تحتوي على عدسات، المجهر الإلكتروني يحتوي على عدسات، أيضا بالنسبة للنظارات الطبية فهي أيضا تحتوي على عدسات. نتوما إون فوا غادي تسمعوا عدسات غيمشي لكم بالكم مع هاد العدسات هادي. نو راه كاع هاد لي زاباغاي هادو فيهم دي لونتي اللي هما. إذا من هنايا يمكن نقولوا يعني دوجور لي لونتي دو توت سورت سون دوفوني تري ريبوندي، يعني كيستعملوه في بزاف ديال المجالات. داكوغ. إذا نبداو على بركة الله بال لا ديفينيسيون دون لونتي. التعريف ديالها اون لونتي est un milieu homogène. العدسة هي وسط متزن et transparent en verre et en plastique وشفاف مصنوع من الزجاج أو من البلاستيك limité par deux faces dont au moins l'une des faces est sphérique. طيب شوية عليها. العدسة هي وسط متجانس وشفاف يعني يسمح بمرور الضوء. لي ميليو راه شفناهم من قبل، كاين ترونسبارون ترانسلوسيد اي اوباك، يعني مصنوعة من الزجاج أو من البلاستيك. limité par deux faces يعني محدودة بجوج ديال لي فاس. داكوغ. دون au moins l'une des faces sphérique يعني على الأقل واحد لا فاس من هادو كيكون عندها واحد الشكل اللي هو كروي كما كتلاحظوا، يعني على الأقل واحد البلاصة عندها واحد لا فورم اللي هي سفيريك. من فوا تسمع سفيريك يعني شكل كروي. إذا هذا هو التعريف ديال العدسة. d'accord. Les lentilles sont présentées dans les appareils d'optique كما قلنا les plus courants comme les lunettes, les microscopes et ainsi de suite. d'accord. هنايا هاد الشرط الثاني يعني العدسات توجد في مجموعة من الأجهزة البصر. هنا التعريف وهنا الاستعمال ديال العدسات. دابا غادي ندوزو لي ديفيرون تيب دو لونتي، يعني غادي نشوفو الأنواع ديال العدسات. كاينين il existe deux sortes de lentilles et les lentilles convergentes et les lentilles divergentes. donc كاين جوج الماركات، كاين لي lentilles convergentes et les lentilles divergentes. غادي نتعرفوا بعدا على لي لونتي كونفيرجونت. شنو هما لي لونتي كونفيرجونت؟ اول حاجه غادي نشوفوا لا فورم جيومتريك، لا فورم ديالها كيفاش دايره. شوفوا معايا لا فورم، هاد الحافه هادي كي دايره تري بيان مانس. الحافه هادي مانس يعني رقيق، والوسط ديالها سميك. دونك اون فوا يكون عندي الشكل ديال واحد العدسه، يمكن لي نعرف واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت غير من الشكل ديالها، غير من لا فورم ديالها. دونك لي لونتي كونفيرجونت ce sont des lentilles à bord mince كتكون عندهم حافه رقيقه. ندوزو للدور ديالها شنو كدير. شوفوا معايا هاد لي غايون هادو ce sont des rayons اللي هما باراليل. مثلا صيفطنا واحد الحزمه ضوئيه لواحد العدسه. داكوغ. كاين عندي واحد الصوره هنايا باش تبان لكم اكثر. ها هي، لاحظوا معايا هنا مزيان. هادي سي اون لونتي كونفيرجونت. علاش؟ لان هاد لي بور هادو ديالها سو سون دي بور اللي هما ماس. شوفوا معايا هاد الحزمه الضوئيه، اون فوا دازت من هاد العدسه هادي تجمعات في واحد النقطه. اذا هادي داكشي كتسمى عدسه مجمعه لانها كتجمع الاشعه. نعود. دونك
qui font converger des rayons parallèles. يعني تقوم بتجميع الأشعة المتوازية. هذا الدور ديالها كملنا في ذلك. دونك شفنا لا فورم جيومتريك ديالها ومن بعد شفنا لو رول ديالها. داكوغ. دابا غندوزو لو سامبول ديال لونتي كونفيرجون. نوصل لكم هاد الفكره هذه. هي دابا مثلا الا بغينا واش كل مره الا بغينا نرسمو اولا نمثلو عدسه نبقاو نرسمو الشكل هذا. نو، كاين واحد لو سامبول ديالها. ها هو واحد الرمز ديالها. هاد لو سامبول هذا كيكون ساهل هكا، عندو جوج د الرؤوس. هذا هو لو سامبول ديال لونتي كونفيرجون. داكوغ. يكون عندو راسين، ها هو مرسوم هنا بالاحمر. دابا غادي ندوزو لي لونتي ديفيرجون. شوفوا معايا هنا مزيان لا فورم جيومتريك ديالها كي دايره، فهي مختلفه على لي لونتي كونفيرجون. هاد لي بور ديالها كيفاش دايرين؟ سو سون ايبي، يعني غلاظ سميك. دونك لي لونتي ديفيرجون سو سون دي لونتي ا بور ايبي كي فون ديفيرجي لي رايون باراليل، العكس ديال الفار. شوفوا هنايا لي رايون كيفاش تيجيو اوكي، نحرفوا بحال هكا كيتفرقوا كي فون ديفيرجي دي رايون باراليل. يعني هذه عدسه مفرقه. الوغ لو سامبول ديال لونتي ديفيرجون هو هكا، هذا هو لو سامبول ديالها. العدسه المجمعه لو سامبول ديالها هو ها هويا لو سامبول ديال اون لونتي كونفيرجون ديفيرجون ها هو. فهم؟ اذا هنايا ميزنا بين جوج ديال الانواع ديال العدسات. كاين عدسات اللي هما لي لونتي ديفيرجون و لي لونتي كونفيرجون. دابا غادي نرجع لواحد الصوره من قبل هنايا غادي تحاول تختبر فين هما لي لونتي كونفيرجون هنايا. تري بيان، هادي لونتي كونفيرجون وهادي وهادي. بوركوا؟ كار اون بور مانس، لان عندنا واحد لو بور اللي هو مانس، وهادو ce sont des lentilles اللي هما divergentes. Très bien, car هاد لو بور هذا il est épais. Bon, ولو سامبول داخل اللي حتى هو. دابا غادي ندوزو لي كاركتيرستيك ديال لونتي مانس كونفيرجونت. هنا نبغيك تركز معايا اكثر، غادي بزاف ديال المعلومات هنا. الوغ غنبداو باول حاجه لو سونتر اوبتيك. Le centre optique O est le centre de symétrie de la lentille. يعني المركز البصري هو مركز او مركز ديال التماثل ديال العدسه. بحال دابا هاد العدسه هادي اللي هنايا شفتي هاد لو بوين هادي كتسمى لو سونتر اوبتيك. داكوغ. ها لا ريبريزونطاسيون ديالها كما قلنا انها بالنسبه للعدسات المجمعه كنمثلوهم هكا. لي لونتي مانس كونفيرجون كيتمثلوا بحال هكا. الوغ لو سونتر اوبتيك هو النص ديال داك السهم اللي غادي ترسم. هاد لو بوين هادي كتسمى لو سونتر اوبتيك. ندوزو دابا لاكس اوبتيك برينسيبال، المحور البصري الرئيسي. لاكس اوبتيك برينسيبال il a droite passant par le centre optique et perpendiculaire au plan de la lentille. المحور البصري كيكون بحال هكا. هذا لاكس اوبتيك كيكون عمودي على العدسه وكيدوز من لو سونتر. ها هو في لا ريبريزونطاسيون هذا كيتسمى لاكس اوبتيك برينسيبال. هاد المصطلحات كلهم راه مهمين لان غنحتاجوهم من بعد كيفاش نرسموا ليماج اللي كنحصلوا عليها بعدسه مجمعه. حيت كنصور وشرحت شويه اكس اوبتيك برينسيبال. مزيان. دابا ندوزو لفوايي برينسيبال ايماج. ها هي في الشكل هاد لو بوين فين كيتلاقاو هاد لي غايون هادو كتسمى فوايي برينسيبال ايماج. البؤره الرئيسيه الصوره.
le foyer principal image est noté F', كتسمى دائما F'. ها هي نفس الشكل. d'accord. D'une lentille convergente est le point où la lentille fait converger un tissu de rayons parallèles à l'axe. يعني هي النقطة فين تتلاقى الأشعة اللي كتجمع. d'accord. عندنا سمية أخرى لو فويي أوبجي F et la symétrie de F' par rapport au centre optique. وهنايا في الجهة الأخرى المماثلة ديال هذه النقطة F' كاينة هنا نسميوها F. يعني المماثلة ديال هذه كاينة هنا. هذه عندها سمية كتسمى فويي أوبجي. بؤرة الشيء، وهذه كتسمى بؤرة الصورة. هذه فويي إيماج. d'accord. هذا لو سونتر أوبتيك، هذا لاكس أوبتيك برينسيبال. دابا غندوزو لا ديستونس فوكال. لا ديستونس فوكال هي لا ديستونس او اف بريم، ما يسمى بالبعد البؤري. لا ديستونس فوكال هي المسافة الفاصلة بين هاد النقطة والبلاصة فين كيتجمعو الأشعة. وراه كل عدسة عندها واحد لا ديستونس فوكال ديالها. دابا كاين بعض العدسات غيجمعو الأشعة هنا، كاين وحدين أخرين غيجمعوها مثلا هنا، إلى غير ذلك. دونك انت اللي تعقل عليه لا ديستونس فوكال شنو هو لا ديفينيسيون ديالها؟ سي لا ديستونس اونتر لو سونتر اوبتيك et le foyer image F'. Et qu'on la note par F, son unité est le mètre. D'accord. الوحدة ديالها هي المتر. Alors F est égal à OF est égal à OF'. هاد لا ديستونس هادي كتسمى لا ديستونس فوكال، البعد البؤري. أعيد. بالنسبة للعدسة أول حاجة اللي تعرف هو لو سونتر أوبتيك هو أو. ثاني حاجة كاين لاكس أوبتيك. لاكس أوبتيك هو اللي كيدوز من لو سونتر أو كيكون عمودي على العدسة. البلاصة فين تيتجمعو الأشعة كنرمزو ليها ب F'، كتسمى فوايي إيماج. بالنسبة لو سيميتريك ديال هاد لو بوان كتسمى فوايي أوبجي. داكوغ. والمسافة ما بين أو إف بريم كنرمزو ليها ب F صغيرة وكتساوي لنا أو إف و أو إف بريم لأن متماثلين، كتسمى لا ديستونس فوكال. داكوغ. دابا غادي ندوزو للقوة ديال العدسة. العدسات كل عدسة عندها واحد القوة ديالها. العدسات مثلا اللي كيستعمل كل تلميذ في النظر ديالو ماشي مكيكونوش بحال بحال. الوغ هاد القوة ديال العدسة سميتها لا فيرجونس دون لونتي. La vergence notée d'une lentille convergente est sa capacité à faire converger les faisceaux lumineux. Il reçoit et s'exprime par la relation C est égal à 1 sur F est égal à 1 sur OF'. يعني لا فيرجونس نوتي. إلا بغينا نحسبو القوة ديال العدسة كنرمزو ليها الحاجة اللي هي وكتمثل لينا يعني المقدورة، يعني سا كاباسيتي، القدرة ديال العدسة على تجميع الأشعة نحو مركزها البصري. بحال دابا مثلا خدينا واحد العدسة بحال هكا وعدسة أخرى هنايا. تشوفوا لي غايون رسموهم هكا شوف شوية، ها هما لي غايون انسيدون. مثلا هادي جمعت لنا الأشعة في هاد لو بوان هادي. هنا هو تسيلو على خاطرو فوالا. وعندنا هاد العدسة هادي جمعت لنا الأشعة في هاد البلاصة. فين العدسة اللي مجهدة في هادو؟ واش L1 ولا L2؟ تخي بيان L1 لأن لا كاباسيتي ديالها افير كونفيرجي لي فيسو ليمينو يعني كبر من هادي، لأنها جمعتهم اون فوا دازو جمعتهم في بلاصة، هادي راه حتى وصلوا لواحد المسافة معينة هذا جمعتهم. دونك لا كاباسيتي ديال باردون لا فيرجونس دو لا لونتي L1 est plus grande que la vergence de la lentille L2. ولا بغينا نحسبوا لا كاباسيتي باردون ولا بغينا نحسبوا لا فيرجونس كنديرو 1 sur F ولينيتي ديالها هي الديوبتري. داكوغ. كنرمزوها بحال هكا، بحال غادي دير 8 واحد ديوبتري. داكوغ.
Remarque que la vergence d'une lentille augmente sa distance focale du milieu. هنايا الملاحظة اللي فيها يعني باش ما كانت القوة ديال العدسة كبيرة باش ما كتكون المسافة البؤرية صغيرة. نديرو ان اكزومبل باش نفهمو هاد الفقرة هادي ديال لا فيرجونس. مثلا عندنا واحد لونتي لا ديستونس فوكال ديالها تيغالا 5 سنتيمتر. قدرنا كالكولي لا فيرجونس سي. غادي نديرو on a C est égal à 1 sur F est égal à 1. هذه ضروري نحولها للمتر يعني كتساوي 0.05 est égal à 0,05. دونك من بعد ملي غنقسمو 1 على 0.05 إلا ما جاكم حساب صعيب فيها باش دير مثلا بحال هكا. هادي 1 5 ب 10 أس ناقص 2. إلا قسمنا 1 على 5 غادي نتلقاو 0.2 ب 10 أس ناقص 2 كتطلع فوق إلى 10 اللي كتساوي 20 ومنساش ديوبتري. داكوغ 20 ديوبتري. الوغ لا كونفيرجونس ديال هاد العدسة اللي البعد البؤري ديالها 5 سنتيمتر كيساوي 20 ديوبتري. مفهوم؟ مثلا عطانا العكس دابا هاديك ساشون كو C est égal à 40 dioptries. Calculer la distance focale. La distance focale est on a C est égal à 1 sur F. Alors, F est égal à 1 sur C. يعني F كتساوي 1 على F est égal à 1 sur 40 dioptries. غادي نقسمو 1 على 40 وغادي نتلقاو النتيجة في المتر. داكوغ نكتبها معكم هنايا 1 divisé par 40 est égal à 0,024. Voilà, هذه هي la distance focale. إذا كخلاصة للدرس خصك تعقل عليه. أول حاجة la définition d'une lentille mince. D'accord. نضبط هذا و les différents types de lentilles يعني la lentille convergente و divergente كل وحدة تعرف لي كاركتيرستيك ديالها. ثم من بعد les caractéristiques ديال les lentilles convergentes يعني سواء بالنسبة لا ديستونس فوكال هنا هادي سميناها اف بريم وهادي اف دي فويي ايماج فويي اوبجي لو سونتر اوبتيك لاكس اوبتيك. داكوغ وهاد لا ديستونس هادي اونتر لو سونتر اوبتيك كتسمى لا ديستونس فوكال. وكيفاش تحسب لها كونفيرجونس 1 سور اف وترد البال الوحدات سي الوحدة ديالها ديوبتري وهاد اف الوحدة ديالها المتر. هادشي اللي كاين في الدرس هذا. والى اللقاء في فرصة قادمة. راه باقي الجزء الثاني باش مننساش اذا كان اول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك هنا باش يوصلو كل جديد. الله يخليك.